السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، كيف بدنا نركب رداد الباب اللي بمنع الباب انه يسكر او يخبط مع الهواء، واللي بنحتاجه كثير دائما عندنا بالبيوت او بالمكاتب. طبعا احسن رداد اللي هو النوعية هاي، تمام، تايواني، ميد ان تايوان. هاي من افضل النوعيات الموجودة، تمام. هلا طريقة تركيبه كثير سهلة، وبنفس الوقت إذا ما كنت حاضر فيديو أو ماشي على التعليمات رح تتغلب فيه وما رح تعرف تركبه على الباب. رح نبلش أول إشي كيف نجمع الرداد. بيجي هون عندك عبارة عن 3 قطع، هاي قطعة والذراع ها، تمام، والذراع المتحرك ها. هلا شو بنعمل؟ بنجيب هاي القطعة، تمام، من هون مسكرة، بتيجي نعملها زي هيك، بكون في عندنا برغي، تمام. بنركب الذراع زي ما هو بشكل مستقيم، اللي هو الذراع ها بكون بشكل مستقيم، تمام. وبعدها بنجيب هاي القطعة بنركبها من هون وبنركبها من هون، تصير عندنا بهذا الشكل هيك، تمام. هلا راح احكي لكم شويه معلومات عنه وكيف بدنا نركبه على الباب. اول اشي اذا بتلاحظوا من هون في عندنا هون برغيين، تمام، 1 و2. هدول براغي عيار. 1 اللي هو لما انت تفتح الباب وتتركه، السرعه تبعت الباب انه يرجع لقبل ما يسكر، يعني لقبل ما يسكر تقريبا ب 15 ل 20 سنتي. هاي هي السرعة. افتحوا على الأخير واترك الباب. هذا الرقم 1 بتحكم بالسرعة من لما يسكر الباب لقبل ما يغلق ب 20 سنتي. هلا رقم 2 اللي هو بتحكم بال 20 سنتي هدول بسرعته لل 20 سنتي لحد ما يطبق الباب على الأخير. يعني ممكن هون برقم 1 تعمله سريع وهون بطيء، فشو بصير؟ انت فتحت الباب على الاخر، تمام، بصير لما تترك الباب بيجي بده يسكر على السريع وقبل ب 20 سم بصير ايش؟ ابطأ لحد ما يسكر على الاخر. هلا بدنا نحكي عن طريقة التركيب. بالنسبة لطريقة التركيب عندنا هاي القطعة بتركب برغيين من هون وبرغيين من هون، وهاي القطعة بتركب برغي. طيب هلا عندنا الباب زي ما انتم عارفين، الباب بيفتح وبيسكر. الباب اللي بيفتح وبيسكر هذا بتركب عليه القطعة الكبيرة، يعني القطعة الكبيرة بتركب على الباب اللي بيفتح وبيسكر من فوق، تمام. هلا هاي القطعة الصغيرة بتركب على الكشفة تبعت الباب من فوق اللي هي الثابتة، تمام. هلا كيف بدنا نركبها؟ نركبها هيك ولا نركبها هيك ولا نركبها هيك؟ هلا اذا كان عندنا بالنسبه لي انا، تمام، هي الباب وبيفتح الباب من هون هيك، تمام. بنبعد من هون عن زاويه الباب 15 سنتي، تمام، وبنركبه بالكشفه من فوق. وهاي بتركب وين؟ بتركب هيك على مستوى البراغي هدول، يعني البرغي الاول هذا بركب على مستوى البراغي هدول. هيك باي حاله؟ بحاله انه الباب بيفتح من الشمال لليمين، يعني بيفتح من هون هيك وبيفتح هيك الباب. هلا اذا كان الباب بيفتح هيك نفس الشيء، بس هاي بنحولها تصير هيك، بصير هون على نفس مستوى البراغي اللي هون. هلا راح نوريكم عملي بالضبط كيف بركب ونشرح لكم بالضبط طريقة التركيب. هلا في شغلة قبل ما نركب، إذا بركب على باب خشب بلزمكم براغي اللي هي تكون بهذا الشكل اللي لها بوز عشان تحفر في الخشب، تمام. هلا إذا كان حديد بلزمكم براغي سلف دريل اللي هي زي هاي من هون عشان تخزق الحديد بدل ما تخزق بدريل بعدين تركب البرغي. وبرجع لكم طبعا. خلينا نشوف بعد ما يركب كيف آلية تركيب. خليكم. طبعا زي ما انتم شايفين عندنا هون احنا الباب بيفتح من الشمال لليمين، تمام.
وهينا ركبنا الرداد هون. يعني الرداد بركب بزاوية الباب اللي عند الحيط عند الفصلات، تمام. نبعد من الحيط لغاية الرداد 15 سنتي، هاي أول إشي. وبكون هاي الجهة اللي فيها العيارات، برغيين العيار اللي حكينا عنهم، تمام. هلا الرداد بركب من تحت على الباب المتحرك اللي بيفتح وبسكر، اللي هي القطعة الكبيرة. هلا القطعة الصغيرة تركب فوق الرداد تقريبا 2 سنتي، مش أقل من سنتي ومش أكثر من 2 سنتي، تمام. هلا حكينا لأنه الباب بيفتح من الشمال لليمين لجهة الفصالة هون، تركب هاي القطعة الصغيرة تقريبا على نفس مستوى البراغي اللي هون. نفس الوضعية هاي، إذا كان الباب بيفتح من اليمين للشمال بروح هذا الرداد كامل على الجهة هذيك، تمام. وبتيجي هاي القطعة الصغيرة تركب هون على نفس مستوى البراغي، تبعد عن الرداد نفسه سنتي ل2 سنتي، تمام. هلا بنحكي عن براغي العيار اللي حكينا عنهم موجودين هون. حكينا اللي تحت سرعة الباب أول ما يبلش يسكر، واللي فوق اللي هو رقم 2 سرعة الباب قبل ما يطبق يسكر نهائي. خلينا نشوف كيف الباب. طبعا هون عندنا هواء، تمام. وإذا تركنا الباب راح يخبط خبط، بس زي ما أنتم ملاحظين هي الرداد، شايفين كيف؟ عشان تشوفوا كامل. نترك الباب، شايفين كيف؟ قبل ما يسكر هدى شوي من البرغي رقم 2 اللي فوق. بتمنى تكونوا استفدتوا طريقة تركيب الرداد، وأي أسئلة اكتبوا لي بالتعليقات وأنا راح أجاوبكم. سلام.